ملك سوبر اسبانيا رجع يا اوغاد، ورجعت البطولة اللي احنا بنستناها كل سنة. يا سلام. اليوم لعبتنا مع مين؟ لعبتنا مع اتلتيكو بلباو. يعني ايش؟ راح نحرق الاخضر واليابس. شو بدنا نسوي يا برشلونة؟ تكتيكات بسيطة خفيفة لطيفة، 3 2 1. شو يعني؟ يعني احرق الاخضر واليابس، يعني لكل ما تشوف واحد مسك طابة اكسحه اكسحه ودخلوا جوال يا غويلي. بدنا نطلع بنتيجة كبيرة. ليش؟ لانه لعبه ريال مدريد امام مين؟ امام اتلتيكو مدريد، يعني لعبتهم قوية. بس يا باي لو يتاهل الريال، يا سلام، كلاسيكو وكاس السوبر نعمل فيهم زي المرة اللي عدت 5-2 يا غوالي، وبنجلدهم جلد. بدنا المرة، اخر مرة فازوا علينا قديش؟ 2-1. بس انا متحمس لهم كثير وبدي اجلدهم جلد مش طبيعي. يلا معلم، روح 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 روح. شو الشوطه هاي؟ ايوه، جول، جول الاول. الله يسعدك. ايوه هيك يا معلمين، ايوه هيك بدنا الاكشن. الجول الاول، يلا هاتولي الثاني والثالث بسرعة بسرعة. يلا مرتدى، روح روح يا معلم، روح روح منفردة. الله، اوه الثاني، لك يسعد دينك. الثاني يا غالي، الثاني. هاتولي ريال مدريد، سد احرقكوا حر. برشلونة ضد ريال مدريد في الكلاسيكو مع حماس جماهير برشلونة في جدة. يلا مرتدة، روح يا كبير، روح يا غالي، روح. مش هيك. القوية لم تأتي من جانب. يلا شوت شوت يا ولد. الثالث. وين يا بيدري؟ كرة خطيرة. جول جول جول، الخامس الخامس الخامس، 5 وخميسة عليكم. وين الريال؟ وينه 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 وينه؟ صدق اجيك يا ريال مدريد، هاتولي اياه وانت هون. 5 5 وخميسة فزنا على اتلتيكو بالباو، ضليتوا انتوا. بدنا نعمل فيكوا زي السنة اللي عدت 5-2. تعالوا هون. ايش فيه؟ ولا جول جول، ولك حط جول، ولك شو هذا صاروخ، والله نار. احي شو فيه؟ ولك صاروخ صاروخ على حرقناكوا حرق. عمك فالفيردي دخل فيك جول، ولك بدنا نحرقكوا حرق. استنونا في النهاية، استنونا علي الطرباش لنطلع منكم الخمسة اللي حطيتونا في نابل. فالفيردي احي مش لاقي غيره. طيب موجود عندك 11 لاعب، مش لاقي غير فالفيردي، الله يسامحك. السلام عليكم. روح يا فالفيردي، روح. شوف التحرك، روح رودريجو، روح روح روح، ولا جول، حط الثاني، ولك ابلع ابلع. اليوم حرقينكم حر على شيء. برشلونة فاز 5، بدنا نحرقكم على شيء 5 لازم نحط فيكم. لا فينيسيوس مش هيك تتركه، لا نعن ابراسكم. والله عم صعبين صعبين مرة صعبين، شو هاد مش طبيعيين. من اتلتيكو هذا بخوف، والله انه بخوف. احنا قدها، احنا قدها. ايوه صفر، اخيرا فزنا. ولك بدنا نحرقهم، لازم ناخذ بطارنا. هدول البرشا. اطلع برا، اطلع برا.